السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو غادي نشوفوا اللاعب السابق علي بن الشيخ غادي يخرج طول وعرض في الاعلام الجزائري وفي الصحفيين اللي معاه، من بعد ما باقا مكثرين في هذا الكذوب وباقا زايدين فيه. ومقدم البرنامج غادي يقول ليه راه الحكم كولينا معانا، طالع على الملف ووقف عليه بيده، قال ليه بركة علينا، بركة من نكذبوا على ذاك الشعب. حنا الجزائريين ولينا عاطينها غير الكذوب، ولينا كنتنفسوا الكذوب. كتقولوا راه جمال بالماضي خرج وقال بان عندنا ملف ثقيل. اذا بلا ما نكثروا الهضره، المباراة غادا تعاود مادام جمال بالماضي قال بان عندنا ملف ثقيل. ولكن الى ما تعاوداتش المباراه، هنا خصنا نجلسوا مع جمال بالماضي باش يشرح لنا فين مشى هذا الملف الثقيل اللي كان كيدوي عليه وكيطمع به الشعب الجزائري. هذا فيلم مدروس سارحين به الشعب الجزائري باش ينسى المشاكل والهموم اللي كيعيشها، الطوابير والعزلة اللي كتعيش هذيك البلاد. فنخليكم مع شنو قال علي بن الشيخ. نتمنى تفاعلوا مع الفيديو بشكل كبير، ما تنساوش تدعمونا ب like. الناس اللي مازال ما مشتركينش معنا اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا دائما. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، خليوا لي الراي ديالكم في التعليقات، ما تبخلوش عليا بالراي ديالكم. الناس اللي مازال ما مشتركينش معنا اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا دائما. شكرا لاي واحد كيدعم المحتوى ديالنا، وكيف العادة نتشوفوا في فيديو جديد، وديما مغرب.